السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حبايبي طلاب بريب 2. أهلا وسهلا بكم with you Mr. محمد النادي. Today إن شاء الله we'll complete Algebra and Statistics. Unit 2 Lesson 3 Real Life Applications on the Slope. طيب حبايبي احنا اتعلمنا الفترة اللي فاتت اللي هو linear relation between x and y، وعرفنا كمان السلوب اللي هو التشينج in y coordinate والتشينج in x coordinate، وعرفنا امتى بيكون positive وامتى يكون negative وامتى يكون zero وامتى يكون undefined. كمان عندنا في بعض حياتنا في our life يبقى في example كده زي الايه problem solving، فمحتاجه برضو نعرف فيها ان السلوب ده حصل له change من كام لكام والكلام ده كله، فنبدا ناخد example بس ايه has a relation with this point. For example لو احنا شايفين في الopposite graph اللي قدامنا دوت، لو احنا قلنا represent the motion of a car، عندنا car بتتحرك. The uniform velocity of the car v equal the rate change of the distance d with respect to time t. يبقى احنا عندنا relation ما بين الديستانس وما بين التايم. تمام؟ طبعا انت واخد كمان في الساينس ان الفيلوسيتي has a relation between the distance and a time. كنت بتاخد ان الفيلوسيتي عندك equal a distance over time. طيب تمام. فهنبدا نشتغل على الرول دوت. بيقول لك ايه the uniform velocity of the car equal the slope of the straight line. لو انا حبيت اجيب الفيلوسيتي هنا يبقى انا هجيب الايه السلوب of the straight line. بنجيبه ازاي؟ determine any two points on the straight line، وليكن مثلا point A اللي هي اسمها 2 and 80 وpoint B اللي هي مثلا 5 و 200، ونبدا نشتغل عليهم 200 minus 80 over 5 minus 2 equals 120 over 3 اللي هي تطلع معانا كام؟ 40 kilometers per hour. يبقى انا من هنا عرفت اجيب الفيلوسيتي اللي هو ايه؟ اللي هو السلوب of the straight line. طيب another one. In the opposite graph represent the change in the capital of a company Y within the time t. طيب خلي بالك ان الكابيتال of the money هنا in thousand، يعني النمبر مكتوب 50 او 100، ال 50 دي اصلها 50,000، ال 100 يعني 100,000، بس مش بالنمبر كبير فكتبنا كلمه 1000 كده ايه as a common، وهنا التايم in years. طيب قال لك بقى برضه عشان نجيب الريت اوف تشينج يعني برضه هتجيب الايه السلوب، والسلوب يعني نعمل y2 minus y1 over x2 minus x1. طيب ابدا برضه determine 2 points، وليكن البوينت الاولانيه اللي هي 0 و 50، والسكند بوينت اللي هي 4 و 200 و0 و 50، وهنبدا نعمل ايه؟ نجيب السلوب، يعني نعمل 200 minus 50 over 4 minus 0 يطلع معاك الانسر equal 37.5,000 per year. فلو انا عايز اجيب الكابيتال اوف ذا ماني ما تنساش نعملها 37.5 times 1000. ليه؟ لان احنا قلنا ال 1000 اللي هي الكومون اللي عندنا اللي احنا كنا واخدينها كومون، فيطلع معاك الانسر 37,500 pounds per year. Another one. A person filled the tank of his car whose capacity is 40 liter. يعني التانك دوت كان مليان 40 لتر. التانك ده يا ولاد بعد ما اتملى 40 لتر هيزيد ولا يقل؟ طبيعي يحصل له ديكريز، وطالما يحصل له ديكريز زي ما انت شايف ان السلوب اوف ذا لاين it will be negative لانه بيحصل له ديكريز. طيب after he covered a distance 100 kilometers، بعد ما مشي distance 100 kilometer he found that the remainder in the tank it's 30. يبقى البوينت هنا 130. The opposite figure shows a relation between the covered distance in kilometers d and the amount of remained full in the tank in y. عاوز نجيب الريت اوف ذا فول. طب الريت اوف ذا فول يعني هعمل ايه؟ هجيب السلوب اوف ذا لاين، والسلوب اوف ذا لاين نعمل determine 2 points ونبدا نشتغل عليه 30 minus 40 over 100 minus 0 يطلع معاك الانسر equal negative 1 over 10. يبقى الريت هنا negative 1 over 10 لتر per kilometers. طب النيجاتيف ساين هنا دي نوتس ايه؟ the amount of full a decrease. يبقى النيجاتيف ساين دي تعني ان الفول بتاعنا ايه؟ بيقل ولا بيزيد؟ لا بيقول لي ان هو كده decrease بيقل معانا. طيب another example. Walid rode his bicycle from Cairo to Minha. Then he returned back to Cairo. طيب يبقى هو طلع الأول من كايرو مشي لغاية بنها، وأكيد خد ريست في النص ريح شوية وبعدين رجع تاني لكايرو. طيب The opposite graph represents the bicycle motion during going and returning back. عندك شوية points لازم تحددهم. Number 1.
ان هو وصل هنا عند بوينت اسمها 4 and 50. ال4 ديت اللي هو النمبر اون اكس وال50 اللي هو النمبر اون واي. يبقى at the distance 50 kilometers he took 4 hours. يبقى at the distance 50 kilometers he took 4 hours. وبعدين خد ريست من 4 لغايه 6. يبقى من 4 ل 6 خد بريك، او من 4 ل 5 خد بريك في الساعه ديت قد ايه؟ 1 اور. خد فيها ساعه كونستانت، فضل ثابت خلاص زي ما هو، وبعدين بدا يرجع تاني ليه هنا اهو. رجع برضو تاني الديستانس بتاعتنا هاو ماني اورز، خد من اول نمبر 5 لغايه 10 خد له 5 اورز عشان يرجع تاني لايه؟ ال 50 كيلومترز. طيب find his velocity in going trip. في رحله الذهاب بتاعته عايزين نجيب الفيلوسيتي بتاعتنا. طب اجيب الفيلوسيتي ازاي؟ قال لك determine 2 points وليكن 4 و50 و0 0، واقدر اجيبها اقول له كده يبقى 50 minus 0 over 4 minus 0. خد السرعه بتاعتنا 12.5 كيلومترز بير اور. وخلي بالك ان الفيلوسيتي طلعت بالبوزيتيف لان هو جو اب، فالفيلوسيتي بتزيد. تمام. The second one، طب هاتها بقى returning back. returning back اللي هي البوينت هنا دي كانت اسمها 5 and 50 and he reached here at 10 and 0. يبقى 2 points عندنا هنشتغل 50 minus 0 over 5 minus 10. طيب يطلع معاك الانسر equal negative 10 kilometers per hour. النيجاتيف هنا معناها ايه يا مستر؟ ان الايه؟ الفيلوسيتي بتقل عندنا، ان هو كده راجع في الاتجاه الايه؟ الاوبوزيت. تمام كده؟ تمام، ان هو راجع كده في الاوبوزيت دايركشن. طيب طلب منك بعد كده هات الافريج فيلوسيتي during all trip. عشان نجيب الافريج فيلوسيتي عارفين الافريج بيجيبها عن طريق التوتال ديستانس اوفر التوتال تايم. طب التوتال ديستانس هو مشي قد ايه؟ وهو رايح مشي 50 كيلومترز وهو رجع 50 كيلومترز، ده معناه انه مشي 100 كيلومترز. خدهم في كام ساعه؟ خدهم في 10 hours بما فيهم البريك اللي عنده. فالافريج فيلوسيتي equals 10 kilometers per hour. طيب what do you say about the horizontal line segment in the graph؟ الهوريزونتال لاين ده معناه ايه؟ ده معناه ان هو الفتره اللي وليد stopped for an hour after he covered a distance to 50 kilometers then he start to turn back again. يبقى المكان ده معناه ان هو وقف شويه خد بريك او ريح، وبعد ما خد البريك ال1 اور ده بدا يرجع تاني في رحله الايه؟ العوده بتاعته. يبقى هو كويستشن سهل، طلب منك الفيلوسيتي عرفنا نجيب بالسلوب باستخدام السلوب determine 2 points. لو طلب منك الافريج فيلوسيتي يبقى بنجيب التوتال ديستانس اوفر ذا توتال تايم. Another example, the following graph shows the change of the capital of a company within 10 years. زي ما انت شايف معاك 10 years اهو، وبدأنا نشوف الكابيتال in thousands برضو، يعني اي نمبر هنا هنجيبه هنكتب 40 يبقى كمان ده اسمها 40,000. طيب تمام، يعني مطلع الانسر في الاخر ممكن اعمل له باي 1000. Number 1 find the slope of AB. سهلة جدا. BC CD يبقى هنعمل ايه؟ determine each 2 points هنا هنحدد وليكن point 040 اللي هي الايه؟ البي 3 100، السي عندنا اللي هي 5 و 100، وبوينت دي اتس 10 and 80. ويلا بينا نروح نجيب السلوب لكل واحده فيهم. تطلع معاك الاي بي ب 20 تمام، والبي سي تطلع معاك بزيرو، والزيرو دوت اللي هو الكونستنت لو ما فيش ولا زياده ولا اقل، ده معناه express A is still constant without increasing or decreasing. Then the slope of CD اللي هي 80 minus 100 over 10 minus 5 equals negative 4. ده معناها ايه؟ ان بدأ يحصل decrease في الكابيتال of the company with 4,000. ليه كتبنا 1000 مع الفور؟ عشان هو اصلا النمبر كان بالايه؟ capital in 1000. Number 2, calculate the capital of the company at the beginning. طب at the beginning we start at a 0 at 40,000. So at the beginning we start with 40,000. يبقى هو كاليسون ما فيهوش حاجة صعبة، كل الفكرة فيه بتعتمد على الاسلوب او انت تقرا المينينج اوف ذا drawing، تبقى فاهم المينينج بتاعنا وتقدر من خلالها تطلعه كشكل ايه؟ numbers. Another example, a tank of water is filled with water completely. A tap is opened below the tank to empty it. طيب, the opposite graph represents the relation between the time t and the amount of water in liters. So what is the greatest capacity of the tank? أكبر capacity عندنا كانت فين؟ أكيد في البداية خالص، صح كده؟ مظبوط يا مستر. يبقى from the graph we find that AB intersects the axis which represents the amount of remainder V as a point 0 and 750. يبقى البوينت ده هو ده اللي فيه الايه؟ greatest capacity.
طيب so the greatest capacity equal كام؟ 750 لتر. The second what is the time needed to empty the tank؟ خدنا وقت قد ايه عشان نفضي التانك؟ عشان افضي التانك يبقى وصلنا لغايه هنا اهو، اللي هو التانك بقى زيرو، يعني الواي اكسس بقت زيرو، يبقى عند بوينت كام يا مستر؟ عند 30 وزيرو، يبقى التانك خد معانا قد ايه؟ 30 minutes. تمام؟ طيب the next one what is the amount remain the tank after 20 minutes؟ طب فين نمبر 20؟ قالت 20 minutes اهي يا مستر. جو اب هتلاقي 20 minutes هنا عامله intersection مع نمبر كام؟ 250، يبقى the amount remained it's 250 liters. The next one what is the rate؟ what is the rate؟ يبقى هجيب السلوب، وعشان نجيب السلوب choose any 2 point in the drawing، وليكن زي ال A B أو first and second point any point، وأبدأ أعمل لهم subtraction زي 250 minus 500 over 20 minus 10، يطلع معاك الانسر equals negative 25، والنيجاتيف هنا represent A that is decrease. يبقى question very easy، ركز فيه هتلاقي الموضوع فيه سهل جدا. كده كون حبايبي خلصنا لسون النهارده. Thanks a lot for your watching. See you إن شاء الله in the new video. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.